اهلا بيكم يا اصحابي في الفقره اللي ملهاش اسم. احنا الفقره دي مش عارفين لها اي اسم، فاحنا هنسميها الفقره اللي من غير اسم. النهارده معانا اتنين حلوين قوي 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 قوي، هنسالهم اسئله صعبه جدا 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 وهنشوف هيعرفوا يجاوبوا ولا مش هيعرفوا يجاوبوا. هم في الاول هيقولوا لنا اساميهم. اسمك ايه؟ تيا. ايه؟ تيا. تيا مش تيا، احنا عندنا بنقول تيا، هي بتقول تيا. و ليا. ها هي ليا. ليا تيا وليا هيقولوا لنا هم منين؟ انتوا منين؟ من لبنان. يعني ايه كريسمس؟ حد عارف يعني ايه كريسمس؟ يعني لما اتولد يسوع. ولما اتولد يسوع كان في شجره زي كده؟ شكلها ما احنا بنحط الشجره دي ليه؟ ليه عارفه؟ ليه عارفه شكلها وهي عامله بتاعتين كده؟ انا عايز اخدهم. ايه الشجره دي يا ليا؟ تعرفي عنها حاجه؟ لا. طب لما اتولد يسوع كان في ايه بقى؟ يعني دايما يقولوا لنا كان في مزود. يعني ايه مزود؟ يعني المكان اللي نام فيه يسوع. المكان اللي نام فيه يسوع ده كان شكله ايه؟ يعني ايه المزود ده؟ يعني ده انا عايز ليا تقول ايه المزود ده؟ يعني عباره عن ايه المزود ده؟ بيت يعني؟ امال حاجه كده. ايه كده؟ دي احنا بنشوفها في الصوره عامله كده بس هي مش كده. طيب تيا لو هتجيب هديه للرب يسوع هتجيب له ايه؟ هجيب له حاجه انت بتحبيها قوي قوي قوي، او عارفه ان هو ممكن يكون بيحبها قوي. فكري فكري عشان هسالك دلوقتي. احنا ما نعملش خطيه. حاجه هتديها له، فهتقولي له هتدي له ايه؟ هتدي له ان احنا ما بنعملش خطيه؟ لا فكري. هو لسه في المزود. انت هتيجي دلوقتي. استني استني ثانيه واحده ثانيه واحده اتفضلي. هتدي له يعني حاجه؟ انا ممكن ادي له حاجه تخليني بعد ما اديها له ما اعملش خطيه، او تخليني بعد كده هو لما يسكن فيها مش هعمل خطيه. الحاجه اللي انت قلتيها في الاول، انت قلتي انا مش هعمل خطيه. طب ايه اللي ممكن اعمله علشان ما اعملش خطيه، او علشان الخطيه بتاعتي دي ما لهاش معنى ولا لهاش قيمه ولا لهاش دينونه؟ مش عارفه. ايه هنا هنا. قلبي. قلبي ممكن اديله قلبي. ممكن اديله توب اللي هو اديله التوب اللي هو التوب اللي هو لبس. اديله لبس صح. انا على فكره لو انا كنت موجود والرب يسوع مولود انا كان ممكن اجيب له حاجه يقدر يستخدمها هو صغير، لانه ما كانش فيه لبس صح. احنا انبسطنا جدا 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 ان انتوا كنتوا معانا، واكيد اصحابنا في البيت كمان انبسطوا جدا ان انتوا كنتوا معانا. انتوا هتقولوا في الكاميرا دي باي باي وانا هقول في الكاميرا دي باي باي. يلا 1 2 3 باي باي.